عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا بحضراتكم. اجتمع دفء مدينة ورزازات الجميلة مع كرم وضيافة الداعين والقائمين على المؤتمر العاشر لأمازيغ العالم من خلف قصر المؤتمرات. وعلى مدى 3 أيام يشرفني أن أنقل لكم جانب من ثقافة وحضارة وجمال الأمازيغ والآلية الديمقراطية التي يتعاملوا بها خلال مؤتمراتهم. فأهلا وسهلا بكم. بعد أن التأم الحضور رفع الستار، طاف صوت زهرة كطائر يجدو، صوتها جبلي عميق أسكر الحضور، أضاف للمكان رهبة وللزمان عنوان، أشبع الآذان طربا فكتبت سطرا من سطور الجمال تؤكد على تفرد ثقافة الشعوب الأمازيغية، وإن اختلفت جغرافية الأماكن وامتد الزمان. تناوب كلمات الترحيب وقت الافتتاح أذابت كل رواسب الإرهاق من وعثاء السفر. كلماتهم كتبت بحروف من الحب والابتسامة أضاءت أرجاء المكان. على مدى 3 أيام رسم الحضور لوحة فنية غارقة في الجمال. فالأصالة كانت حاضرة، ألوان الثياب، أسماء الأماكن، السهول والوديان، لغة الخطاب، روايات عن حضارة قامت منذ قديم الزمان، قصص غارقة بعيدة، بطولات حاضرة تحكي أمجاد رجال ونساء رهنوا حياتهم دفاعا عن الهوية والأغنية والحرف الأمازيغي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تحية حب وتقدير. بداية أشكر الأستاذ رشيد شعلة وشمعة المؤتمر، وكذلك الأستاذة أمينة رئيس التحرير مجلة العالم الأمازيغي. السادة الحضور، إن شعب الأمازيغ لهم حضارة صحراوية كبرى يشهد لها التاريخ بذلك، وهم ليسوا بربر أي مجتمع همجي كما كتب عنهم في العصر الروماني وبعض للأسف المستعمرين، لأن تاريخ الأمازيغ يشير بكل الوثائق بأنهم الشعب الذي عاش في شمال إفريقيا في المنطقة الممتدة جغرافيا من غرب مصر حتى جزر الكناري في المحيط الأطلنطي. لا أحد يستطيع أن ينكر الحضارة الأمازيغية وعبقرية الإنسان الأمازيغي الذي يأبى النسيان ويأبى طمس هويته وحضارته. كتبت يوما: لو لم أكن عربيا لا وددت أن أكون أمازيغيا. فلسفة حياة شكلت عنقود وجودي حباته من الحرف، من الأرض والإنسان الذي عاش فوق هذه الربوع قبل الميلاد بميلاد، حاملا في قلبه حب الأوطان، مدافعا عن حضارته. على الرغم من تكرار غروب الشمس لمئات القرون ومرور المستعمرون، إلا أن ثقافة الأمازيغ لم تتغير، لم تتبدل. تلك أهم سمات عبقريتهم التي تأبى الطمس والهرولة ناحية الغرب أو الاستسلام لأهل الشرق. وأنت مستغرق في تفاصيل روعة الأصالة، لا يمكن أن تغفل تأكيد الحضور على ركب قطار الحداثة والمعاصرة قولا وفعلا. قيادات عدة كانت حاضرة من بلاد النيجر ومالي، طوارق الصحراء، إلى إقليم الباسك، وهموم الأكراد أو أكراد سوريا والعراق كانوا حاضرين، وأمازيغ الجزائر، وأيضا
الكندي. لغة الحضور أو لغاتهم كانت مختلفة، لكن رسالتهم كانت واحدة: ضرورة احترام حق الشعوب في هويتها، مبادئ الديمقراطية، وكذلك آلية اختيار أعضاء الكونغرس، قواعد ثابتة. حتى الحديث عن الإكراهات التي يتعرض لها الحرف الأمازيغي وبعض الساكنة الذين يعانون التهميش تارة وسلب حقوقهم تارة أخرى تم مناقشتها في إطار ضرورة احترام القانون من ناحية، والسعي للمطالبة بمزيد من الحقوق من ناحية أخرى. الالتزام الكامل بواجبات العمل والإخلاص للوطن تحت قيادته الرشيدة كان دائما حاضرا، وتلك هي أجل وأرفع قيم المواطنة. في النهاية يمكنني القول بأن المؤتمر استطاع أن يؤكد على عدة نقاط: أولها وحدة المصير الإنساني مهما تباعدت المسافات، التعايش السلمي مع الآخر، الاختلاف والتنوع قيمة حضارية تقوي الشعوب، لا يضيع حق وراءه مطالب. أيام مرت كالسويعات، جمالها، تأثيرها، إفرازاتها، ذكرياتها، طريقة إدارتها ستبقى طويلا في الأذهان بانتظار صورة أخرى تجمعنا في محطة نضال سلمي وحق إنساني أصيل يرفض عوامل التجريف. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا بحضراتكم. اليوم انتهينا من المؤتمر العاشر لأمازيغ العالم هنا في مدينة ورزازات الجميلة، وبهذه المناسبة أود أن أبعث ب5 رسائل هامة جدا. الرسالة الأولى: أهنئ الشعب المغربي عامة والحكومة خاصة وزارة الخارجية المغربية على هذا الانتصار الكبير، هذا الانتصار الذي دفع أسبانيا بالاعتراف بما قدمته المغرب من مشروع للحكم الذاتي للبوليزاريو. واعتقد هذا الاعتراف كان بمثابة هدم لجدار كان واقف او كان يقف عائقا ضد الصحراء او ضد مغربية الصحراء. وبالتالي هذا الاعتراف الأسباني ومن بعده اعتراف الاتحاد الأوروبي بأن المشروع المغربي للشعب الصحراوي تحت حكم السيادة المغربية هو الأفضل والأنسب في هذا الوقت. هذا واحدة. الأمر الثاني بالنسبة لمؤتمر الأمازيغ، كان لي بعض الملحوظات البسيطة أو الملاحظات البسيطة. نحن في عرس أمازيغي، كنت أستغرب بالفعل من أن هناك بعض المتداخلين لا يتكلمون إلا باللغة الفرنسية، ونحن في البيت أو في حضرة العرس الأمازيغي. هذه واحدة. الأمر الآخر بالنسبة أيضا أتمنى أن يكون إن شاء الله في المؤتمر القادم ليس مؤتمرا بل مهرجان للأمازيغ يتم فيه مسابقات ثقافية، مسابقات فنية، مسابقات غنائية، وأيضا للقصة القصيرة والرواية والشعر، حتى لأن الأمازيغ ثقافة وليس لغة فحسب، ثقافة تشمل القصة والفن وكل أنواع الفنون خاصة بالأمازيغ. إذن يجب بالفعل أن يتطور المهرجان أو المؤتمر إلى مهرجان رياضي وثقافي وفني لتأصيل الثقافة والحضارة الأمازيغية. الأمر أو الرسالة الثالثة اللي أنا عايز أتحدث فيها بالنسبة للسياحة. العالم كله بيشهد النهارده قلق سياسي واضطراب سياسي مع الحرب الأوكرانية أو الروسية الأوكرانية، ومن ثم ارتفاع الأسعار في أوروبا الشرقية والغربية وأيضا كمان تركيا. وبالتالي أنتهز هذه الفرصة وأنا في ورزازات الجميلة قبلة السياحة العالمية، أنتهز هذه الفرصة وأدعو كل سياح العالم أن يأتوا إلى المغرب عامة وإلى ورزازات للاستمتاع بجمال هذه المدينة الرائعة والفائقة. الرسالة الأخيرة التي أود أن أبعث بها بالأصالة عن نفسي وبالنيابة عن المصريين جميعا، أشكر كل الشعب المغربي في عمومه وأهل ورزازات، وأيضا العاملين والقائمين على مهرجان الأمازيغ، خاصة الأستاذة أمينة والأستاذة رشيدة وكل الإخوة الذين بالفعل كانت لهم جهود كبيرة في إنجاح هذا المؤتمر. وأشكركم والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.